السؤال البروفيسور الدكتور صلاح حدو. آسف دكتور، أنت في البداية ما كنت رافع إيدك، وأنا آسف حتى ما قرأت الملاحظة اللي كتبتها، شفتك أنت كنت سبقت الآخرين في طرح في مطالبتك بالسؤال. آسف على التأخير، ما تأخذني. البروفيسور صلاح حدو هو بروفيسور وفي نفس الوقت طبيب أسنان، وإذا كان في شغلات ممكن نضيفها سيادة البروفيسور أنا أكون سعيد بسمعك. تفضل. يسعد مساك صديقي دكتور رضوان، وأتمنى من كل قلبي الشفاء العاجل لك، وسنتضافر جميعا بالدعاء لجنابك، لأنه أمثالكم هم خامة مثل الماس لهذا الوطن. ويسعدني اليوم جدا أن أتشرف بالحديث مع فخامة الرئيس المنصف المرزوقي. الحقيقة كان الكلام جدا قيم، لذلك أنا كشخص براغماتي لن أدخل في الأمور التي تحدثتم بها، ويسعدني تماما أن يتاح لي سؤالين مع تعقيب بسيط. سيدي فخامة الرئيس، كونك كنت رئيسا، أحب أن أعتقد أنه أتيحت لكم أمور ربما لا تتاح للآخرين، لذلك اسمحوا لي أن أسأل سؤال طالما كان معي لمدة 30 سنة وإلى الآن لم أجد له جوابا، رغم أنني شخص مجد في القراءة وفي دراسة التاريخ واستنباط العبر. هل تبين لجنابكم سبب توحد كل العالم ضد إقامة دولة كردية أو كيان كردي من سايكس بيكو إلى الآن؟ أحب أن أختصر عليكم. البعض يقول سبب سياسة صلاح الدين الأيوبي الذي حارب المسيحيين، وبالتالي الغرب المسيحي كله متكتل بعد نصيحة البابا في ذلك الحين بأن لا تقوم لهذا الشعب قائمة. البعض الآخر يقول بأن سبب توحد كل العالم ضد إقامة كيان كردي أسوة بكل الشعوب هي الثروات الغنية التي تحويها أرض كردستان من بترول وذهب ويورانيوم، وهذا مشهود. ولكن اسمح لي سيادة الرئيس أن أقول إذا كان الموضوع من الناحية الإسلامية، فأعتقد أن صلاح الدين الأيوبي على الأقل تعامل بسماحة مع المسيحيين، ولكن الجيش التركي الذي وصل إلى النمسا منتصف النمسا وزرع الخوازيق إلى منتصف النمسا وسلب حرائر الأوروبيين وأرسلهم، أعتقد أن جرمه أكبر من جرم صلاح الدين الأيوبي. أما النقطة الثانية بأن البترول والثروات هي السبب في عدم سماح الدول العالمية بقيام كيان كردي، فأقول كان من الممكن استنساخ التجربة الخليجية التي أعطت كل عشيرة، وكلنا نعرف وجنابكم أدرى أن بعض الدول لا تتجاوز 100,000 نسمة عندما أعطيت حق إقامة كيان، كما البحرين كما الإمارات كما قطر. فكان يمكن أن تستنسخ هذه التجربة وتقسم كردستان إلى 4 أقسام. لذلك سؤالي الأول، أتمنى من جنابكم إذا كنتم أنتم رئيسا، إذا أتيحت لكم بعض النقاط أو بعض الأمور التي ربما لا تتاح لغير الرؤساء، هل ممكن أن تخدمونا كشعب كردي اليوم؟ وأنت صديق عزيز وأنا شخصيا أفتخر بجنابكم بالمطلق. سؤالي هو هل هناك شيء عرفتموه يمكن أن يفيدنا؟ النقطة الثانية سيدي، حاولنا كثيرا
وأنا ولدت في العاصمة السورية وعشت كل عمري بين العرب، ولي أصدقاء كثر. وسأذكر لك حادثة كي تضحك. في الصف العاشر كنت صاحب الدرجة الثانية في الصف، وكانت علامتي 40 من 40 في اللغة العربية، فلم يكن يعرف أصدقائي أنني كردي في الصف، لأنني كنت أعيش في مدينة سورية هي حمص. فقال لهم الأستاذ: كيف تسمحون لهذا العربي، لهذا الكردي، أن يأخذ أعلى علامة في اللغة الكردية، في اللغة العربية؟ لذلك كل محاولاتنا كساسة. وأنا ربما في البداية لم أقل، أنا كنت سياسيا كرديا وكاتب في الشأن السياسي بالإضافة لمهنتي كطبيب أسنان. كل محاولاتنا في السياسة لإنشاء جمعيات أخوة عربية كردية، أخوة تركية كردية، الحقيقة بعد فترة من بسيطة عندما تتوالى الأحداث يسقطون واحدا تلو الآخر. فمنهم من كان وما زال اليوم من الأشخاص المثقفين وفي المعارضة السورية ومن الإخوة المسيحيين، مثالا ميشيل كيلو قال: إذا كان الأكراد يريدون تقسيم البلد سنقسم ظهورهم. وأحد كثير من هذه المقولات، وكلها اليوم من النخبة التي كانت تدعي المعارضة. سيدي، هل يمكن أن تفيدونا بخبرتكم كمثقف كبير، كديمقراطي عربي كبير، كشخص اليوم ذات يوم أصبح رئيسا واليوم يحاورنا؟ كيف نستطيع أن ننشئ لوبي كردي لا يخذلنا عندما يحدث أي تطور في موضوع القضية الكردية؟ تعقيب البسيط سيادة الرئيس، وسأقبل جبينك العالي إن كان صدرك يتسع لكلامي هذا. اليوم مفهوم الوطنية فيها برأيي شيء من اللغط الغير مفهوم، والدليل ما يحدث اليوم. الوطنية إذا كانت بمفهوم أن نحافظ على حدود الدولة التي رسمت لنا، فهذه الدولة لم يرسمها أولاد البلد. نحن في سوريا، أنا من منطقة عفرين التي محتلة اليوم من الجيش التركي والعصابات الإرهابية، تتبع سوريا حسب سايكس بيكو. حسب سايكس بيكو تتبع سوريا. وعندما دخلت القوى التركية لاحتلالها، الجمهورية السورية بقياداتها كلها لم تطلب اجتماعا لمجلس الأمن بسبب احتلال جزء من أراضيها. هذه النقطة لأنها منطقة كردية. النقطة الثانية، كنا دائما نوضع في السجون سيادة الرئيس بأننا نتهم كأكراد بأننا نريد استقطاع جزء من الوطن وإلحاقه بدولة أجنبية. الحكم السوري شاهد دولة أجنبية تدخل ولم يعلق، بالعكس المعارضة السورية أتت مع الأجنبي لاحتلال جزء من هذا الوطن. أما النقطة الأخيرة في هذا التعقيب، جنابكم أكد على أن الجميع يجب أن يتحد في مواجهة الاستبداد وليسقط الاستبداد، ثم نأتي إلى دولة المواطنة. سيد الرئيس، نحن في العراق تعاوننا كأكراد، تعاوننا مع المعارضة العربية، وكان الكرد أقوى عسكريا من الجميع وأسقطنا دولة الاستبداد. اليوم ما أعطتنا إياه دولة الاستبداد هو حلم الأكراد اليوم. لاحظ أن صدام حسين قال لهم: أعطيكم كل كردستان ما عدا كركوك. أما اليوم فهم يفاوضوننا على لقمة العيش في منازلنا. شكرا سيادة الرئيس، وأتمنى أن أحصل على الجواب للسؤالين البراغماتيين، فأعتقد أنه يهمنا جدا كأكراد أن نستفيد من خبرتكم. شكرا لكم، شكرا لجناب صديقي الدكتور رضوان باديني.
شكرا بروفيسور. شوف عزيزي، أنت يعني أثرت كثير وكثير من المشاكل التي يتطلب الحديث فيها ساعات وساعات. خليني أقول لك بالنسبة للسؤال الأول، هو لماذا يعني هذه التكاتف الظروف التي جعلت من المستحيل قيام دولة يعني دولة كردية. شوف، انظر إلى خريطة أوروبا وسترى حالة شبيهة التي هي كانت حالة بولونيا. هذا البلد يعني تاريخه كله كان تاريخ صراع من أجل البقاء، لأنه للأسف الشديد يعني شاءت ظروف الجغرافيا أن تضعه بين كتلتين كبيرتين ضخمتين، الكتلة الألمانية والكتلة السلافية. ويعني أنت تعرف هذا تاريخ بولونيا، ألمانيا اقتطعت منه جزء، ثم روسيا اقتطعت منه جزء، ثم يعني تغير الوضع. للأسف يعني ظروف الجغرافيا جعلت الأكراد يوجدون بين ثلاث يعني قوى كبرى: الأتراك، الإيرانيين، والعرب. ظروف الجغرافيا وظروف التاريخ هي التي جعلت هذا الوضع. ونحن البشر الظلم موجود فينا، العنصرية موجودة فينا، مبدأ القوة إلى آخره موجود فينا، وويل للضعيف عندما يوجد مثلا بين كل هذه الكتل. وهذا هو السبب، يعني السبب هي ظروف الجغرافيا، وأنه الأكراد وجدوا أنفسهم بين هذه الثلاث أمم الكبرى. ويعني لا أقول لا هي غلطة العرب ولا غلطة الأكراد، غلطة الجغرافيا، إن يمكن أن توصم الجغرافيا بالغلط. وضع موضوعي، يعني احنا لا بخص سايس بيكو، انت ضد سايس بيكو وانا ضد سايس بيكو. سايس بيكو يعني ظلمت الاكراد وظلمت العرب اكثر. يعني احنا يعني وطن واحد. شو الفرق ما بين الاردني والسوري واللبناني؟ نفس الشيء. ربما هناك اختلافات ثقافيه بعيده بين المغربي او السوري، لكن سايس بيكو جزأت الشام، جزأته اكثر من، بحيث سايس بيكو ضربت كل الشعوب، ظلمت كل الناس. وحتى فكرة الدولة القومية التي فرضها الاستعمار هي دولة أوروبا، يعني مرة أخرى هي منظومة أوروبية. اليوم الأوروبيين يتخلوا عنها ونحن متمسكون بها. يعني في الوقت الذي أوروبا قررت تتخلي عن منظومة كل دولة يجب كل قومية تكون دولة ويجب فتح الحدود نحن الآن نريد أن نعمق قصة سايس بيكو، أن نزيد في الخلاف. أنا أقول لك مرة أخرى أنه قدرنا إذا أردنا أن هذه المناطق، قدرنا أن نتجاوز الخلافات العرقية، أن نسكت القوميين من كل كان هو مرة المؤسسات في كل هذه الدول، ثم فتح هذه الحدود على بعضها البعض. وآنذاك سيجد الأكراد أنفسهم يعني في إطار هذه المنظومة اتحاد الشعوب الحرة سيجدون مكانهم وسيستطيعون يعني تحقيق كل الأحلام التي حرمتهم منهم التاريخ والجغرافيا. وهذا ما يعني أنا أكرر دائما نفس الكلام. عندناش خير آخر. المضي في يعني المنطق بتاع دول مقسمة مجزأة من جديد هو منطق الحرب إلى الأبد، وهذا ما يجب أن نتفاداه. شكرا جزيلا سيادة الرئيس. عذرا بشغله بسيطه بس. تفضل، بس ما بدنا نطول على سيادة الرئيس. لا بالعكس انا طرحت سؤالين على فخامه سياده الرئيس بانه نستفيد من خبرته الشخصيه، انه ليش دول العالم ضدنا غير المفهوم الجغرافي. يعني دول اوروبا وخاصه مشروع الاستفتاء اثبت انه دول اوروبا وامريكا ضد قيام كيان كردي. والسؤال الثاني، لانه من صميم اختصاصه نتمنى ان نستغل هذه الفرصه، بماذا ينصحنا لنكون لوبي عربي يدعم؟ ما هي الاخطاء التي نحن نقع فيها ولا نستطيع ان نجمع لوبي عربي يناصر؟ دكتور شكرا جزيلا. هو اعتقد في منظمات موجوده منذ سنوات تعمل في إحياء التقاليد الجيدة، التقاليد التاريخية بين الشعبين العربي والكردي. في مؤتمرات بتصير في، يعني هالشغلة هاي ما جديدة طبعا،
للاسف الشديد نحن المقصرين، يعني كشخص كسياده الرئيس كان المفروض من زمان انه نحن يعني نتواصل معه ونحاول نستفيد. ما اعتقد انه نحن ما كنا متفقين اليوم على 90%، ما اقول 100%. اعتقد نحن بحاجه لهيك، مو بس بحاجه، يعني الواقع يثبت بانه نحن احوج الناس لهكذا منابر، لهكذا شخصيات، لهكذا شخص مثقف، كرئيس مواطن، كشخص مثلنا. لذلك انا برايي، انا اسمحوا لي باسمائكم جميعا، يعني عوضا عن الجميع، واعتقد كلياتكم انتم شكرتوا سياده الرئيس مره اخرى. الف شكر سياده الرئيس على وقتك، على تعبك معنا. الله يخليك. ما تاخذنا اذا اتصلنا معك في المستقبل ان شاء الله مرات اخرى. وشفت انت يعني قديش عندنا نحن مشاكل، يعني لولا القامات الكبيره الهامه المفكرين امثالك، لا كل هالاسئله هاي تبقى في العقول وفي النفوس، ما تطرح. اعتقد يعني صحيح انتم تناقشتوا احيانا، كانت بدات النقاشات وكانها يعني على طرفين نقيض، لكن برايي الكل مو بس استمتعوا، يعني استفدنا بشكل مباشر من حديث جنابك، وراح نتزود فيه كسلاح، كقوة فكرية في حديثنا المستقبلية. مرة أخرى شكرا جزيلا، وتصبح على الخير، وإلى اللقاء. تصبح على خير جميعا. إن شاء الله يعني تكون شيء فرص أخرى لأرد فيها على كل الأسئلة المحرجة التي طرحها الإخوة الكثير. آسف جدا إنه ما عندناش وقت أكثر، لكن أعدكم إن شاء الله. يعني على كل حال إذا كان فيه لوبي عربي لمناصرة القضية الكردية فأنا منها، يعني من الآن وضعوني يعني ما بينها يعني. الله يخليكم. تصبحوا على خير. تصبح على خير سيادة الرئيس. تصبح على خير. على خير، إلى اللقاء. تصبح على خير يا شباب. على خير.